بحال هاد البلاصة اللي انا فيها، الحبس. يا سلام، جلسه واعرة. وهنا العباد ديال اليهود. هنا دابا وسط المتحف ديال ورزازات، المتحف ديال ورزازات اللي كاين في ال centre-ville. هذا المتحف كاين قدام قصبة تاوريرت، وبالجنب ديالو البازار في شارع محمد الخامس. السلام عليكم. شحال سيدي؟ 30 درهم. الدخلة لهذا المتحف دايرة 30 درهم، وكاينين بزاف ديال الانواع. انا نوريكم هنايا الورقة فين كاين كاع الاعمار، كل واحد شحال تيخلص. هذا المتحف تبنى سنة 1982 على يد مجموعة من المهندسين المعماريين من الطاليان، وبناوه على مساحة ديال 2 ديال الهكتار. في الاول كان عبارة عن استوديو ديال تصوير الافلام، ومن بعد تحول للمتحف ديال السينما، واللي فيه مجموعة من الديكورات و les accessoires اللي استعملوا في تصوير الافلام اللي دارت في ورزازات. Donc فيه كاع داكشي اللي خدموا به في الافلام اللي كاينين هنا، بحال هاد البلاصة اللي انا فيها الحبس، باين داكشي ديال الافلام ديال السيوفه وكذا. هنا كاين حبس ديالهم بحال داكشي ديال gladiateur ainsi de suite. واشهر فيلم اللي تصور بعض اللقطات منه في هذا المتحف هو Gladiateur ولا المقاتل ديال راسل كرو، منين كان في الحبس. كاين قاعات بزاف بحال قاعة عرش النبي سليمان، والغرفة ديال أسية زوجة فرعون، وعربات رومانية، وملابس ديال عصور مختلفة، تماثيل فرعونية، ومغارة علي بابا، وزيد وزيد. هاد الساحة هادي اللي شفتو فيها الخصة دايرة بحال داكشي ديال Hercule، فيها ديك السيدة اللي عندها راسها فيه les serpents تيعضوا زعما Hercule وكذا، وتيرجعوا بنادم حجر. زوين الصراحة هادشي. وهنا العباد ديال اليهود. ودابا رحنا في الاهرامات، منطقة عاوتاني الفرعونية، كاينين دريجات ما عرفت فين تيطلعوا، نطلعوا كاملين نشوفوهم، ديك العوينة وداك الحماق، نطلعوا نشوفوا. واخا كاين الظلام الصراحة شوية هنايا، ها انتم كاين حتى حاجة، وكبير تا هو تبارك الله، في زعما. وصلنا للبيت القيصر. هذا مثلوا فيه فيلم علاء الدين. نضربوا شي جلسه. وفي هاد القاعة تيعرضوا آلات التصوير القديمة واجهزة ديال الصوت وبزاف ديال الالات اللي تستعملوا في الافلام اللي دارت في ورزازات. وهادو الاغلبية ومن افضل الافلام اللي تصوروا هنايا في ورزازات. Gladiator، The Nativity Story، The Hills Have Eyes. هذا غادي نمشيو ان شاء الله لل station في درنا. La même chose، The Hills Have Eyes. وهذا ديال براد بيت، Babel and the Kingdom of Heaven، لورنس العربي. وهنايا هيدالغو الى عقلتو عليه، هذا فيلم ديال العودان. هنا دايرين واحد الكهف بحال زعما راه دخل شي جبل فيه الكهف ولا شي لعيبة. هانتوما شي شكال. Cave. وكاين هنا واحد القاعة دايرين فيها المزيكا الموسيقى، عرفتي واحد الفيلين، وهي قاعة ديال الملك ولا شي حاجة. اوه هانتوما نوريها لكم. ادخلوه. المنتجين تيختاروا ورزازات لتصوير الافلام للخصائص الطبيعية والجغرافيه ديالها، بحال ان الاضاءة الطبيعية اللي هي الشمس كاينه على طول العام واللي تتعاون المخرجين، وكاين حداها الجبال والسحاري والوديان زائد العامل البشري اللي موجود، وزيد التسهيلات اللي تتعطي الدولة للناس ديال الافلام. ثالث الجولة ديالنا في متحف السينما اللي كاين في ورزازات اللي en face مع قصبه التوريت، وكما قلت الثمن ديالو 30 درهم. donc دابا ان شاء الله غادي نخرجوا ونمشيو لبلاصه جديدة.